أقيم حفل زفاف اثنين من أشهر النجوم في كوريا، سونغ جونكي وسونغ هي كيو، وهو واحد من أهم الأخبار وسط كل محبي الدراما الكورية. فمنذ أن بدأت الأخبار تتسرب حول بداية علاقة عاطفية بينهما بعد عرض مسلسلهما الشهير أحفاد الشمس، بدأ محبيهما بإطلاق لقب دبل سونغ أو الثنائي سونغ ومتابعة كافة أخبارهما. فإلى جانب التوافق الكبير والانجذاب بينهما الذي كان واضحا من خلال الشاشة أثناء عرض المسلسل، أوضحت الصور التي نشرت لهما على مدار الأشهر الأخيرة احترامهما المتبادل وحبهما لبعضهما البعض. الحفل صغير وأنيق في نفس الوقت، ضم مجموعة من الأقارب والأصدقاء وبعض مشاهير الفن في كوريا، ولكنه اتسم بالبساطة والرقي، بداية من فستان زفاف سونغ هي كيو الرقيق إلى الديكور الأبيض الجميل. فستان زفاف وبدلة العروسين من دار الأزياء العالمية ديور، وقد زينت القاعة بكمية كبيرة من الزهور الرقيقة لتناسب ستايل العمارة الكورية القديمة التي تتسم بها القاعة. نترككم مع الصور. على المتابعة، لا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم، الضغط على زر الإعجاب، زر الاشتراك وزر الجرس لكي تكونوا أول من يصله الجديد.